هدي نعم. بقول لك، هي خلود بنت خالتي كان جت هنا. اه، جت هنا. طب ما اتصلتش بيها ليه يا بنت اجي؟ مالك في ايه؟ خلاص الاكل اهو بجيبهولك بره. طب ماشي، انا بقولك ما اتصلتش بيها ليه؟ هو انت مصمم تضايقني ولا مصمم على ايه بالظبط؟ انت عايز ايه؟ اضايقك ليه؟ انت عايز ايه يعني؟ انا طب ما بسأل. تروح تعيش مع بنت خالتك بالمره. روح عيش معاها عادي. راح اعيش معاها فين؟ في بيتها. حلو. بتوحشك صح؟ الكلام اللي انت بتقوليه ده هدي. انا برضو. الله يسهل لك الحال ويهديك. انا بسألك، بقول لك جت هنا كنت ويهديك وتفوق لبيتك عشان بيتك قرب يتخرب خلاص. الموضوع ما عادش فيه. بيتك قرب يتخرب، ركز شويه. اه. هو انت متضايقة عشان بسأل عليها يعني؟ جت هنا ولا ما جاتش؟ ياه. ده يا ريت يا ريت متضايقه عشان كده وبس. متضايقه عشان كانت خطيبتك قبلي. متضايقه عشان انت عينك عليها. متضايقه عشان انت بعد ما اتجوزتني لسه بتحبها برضو. طب ظلمتني ليه؟ هو في حد ضربك على ايدك عشان تتجوزني وتظلمني معاك وانت لسه بتحب بنت خالتك اصلا؟ لا، محدش ظلمني يا هدي طيب انت ولا انت انت ظلمك. بتظلمني معاك ليه؟ انا مش بتكلمها ظلمك. على الواتس وبتهزروا تروح معاها في مشاورها، تروح تجيبها من كليتها وتروح معاها هنا تروح معاها هنا. وانا بشوف ده بعيني وبسكت وباخدها بمنظور ان هي بنت خالته فعادي. ماشي بنت خالتي دلوقتي، هي بنت خالتي واحنا اخوات دلوقتي. دلوقتي اخوات واضح. واضح ده انت رنيت عليا 13 مرة وانت في شغلك علشان تستفسر وعشان تشوف هي بنت خالتك كانت هنا ولا لا. واضح. واضح ان انت بتحبني برضو كمان وبتراعي ربنا فيا، تخلي بالك مني. ده كله واضح والله. هو انا مش زي اي ست. انا مش ناقصه ايد ولا رجل يعني عن بنت خالتك. وانا من حقي اغير عليك لان انا بحبك. انا من جوايا بحبك بجد. انما انت ليه مش بتحبني يعني؟ ماشي، عارف ان انت بتحبيني من ساعة ما خطبتك واتجوزنا، وانت شايلاني، ما قلتش حاجة. امال بقى يا جدع الجحود ده ليه بقى؟ ليه ومقصر معايا ليه بقى ومش بتكلم؟ انا مش بتكلم. انا ساكته وبقول الحمد لله يمكن يبقى كويس. كانت خطيبته والخطوبة اتفسخت وايه وربنا ما أردش. لما جيت اتقدمت لك شفتك، انا اللي شايفك، ما خليتش حد يجي يتقدم لك. لما شفتك طلبت امي ان هي تيجي تقدم لك. امال بتهزر معاها ليه؟ بتهزر معاها ليه في الشات؟ بتروح توديها مشاورها ليه؟ بتسيب شغلك في عز النهار وتروح معاها لو هي محتاجه حاجه تجيبها لها ليه؟ ما انت عارفة امال ده ايه؟ اسميه ما ايه؟ انت عارفة ان هي بقت وحيدة دلوقتي بعد موت خالتي وابوها. بقت وحيده. طب ما حدش من اخواتك بيعمل كده ليه؟ وبعدين ما شاء الله مخطوبه اهي. وشويه وهتتجوز مثلا جوزها جنبها وخطيبها يجيب لها. انت في ايه بالظبط؟ انا بسكت وبعدي. بس راعي شعوري شويه بعد اذنك. عشان الموضوع مزعلني قوي ومضايقني. مضايقني قوي. هي على دماغي وما بتيجي هنا انا بعمل معاها احلى واجب. وبضيفها. وبستقبلها احسن استقبال. بس انت ما تعلمش اللي جوايا. انا مش بكرهها على فكره. بس بكره اللي انت بتعمله معاها. انا عمري ما قصرت معاك في حاجه على فكره. ودايما مراعياك ومراعيه ولادك ومراعيه بيتك. مش مخلياك ناقصك اي حاجه. انت اللي مقصر معايا قوي. وبزياده. ومستحمله. بشوف هزارك معاها وبسكت. بشوف خروجاتك معاها وبسكت. بتاخد رايك في لبسها وبسكت. وما تجيش تقول لي بنت خالتي. ما تجيش تقول لي معلش اصل هي بنت خالتي عادي، ايه المشكله؟ هي وحيده بعد موت امها وابوها. محدش من اخواتك بيعمل كده ليه؟ الا انت. هو انت للدرجة دي بتحبيني قوي؟ ما يتوصفش حبي ليك. انا ما اقدرش اعيش من غيرك وبغير عليك. وبحترمك. وبقدرك. حاضر يا هدية. انا شايفاك احسن زوج في الدنيا. وشايفاك انت ظهري. فبالله عليك بلاش اللي انت بتعمله. الحاجات حاضر. دي بتجرحني وبتضايقني وبتزعلني. بس انا ما برضاش اضايقك. ولا برضاش افتح معاك الموضوع. وانا بعد كده اوعدك يا ستي، مش هعمل حاجة تضايقك بعد كده. وبنت خالتي هقطع علاقتي بيها. اللي بيني وبينها ان هي بنت خالتي بس بص يا وخلاص. عبدو انا بفهم في الاصول. هي بنت خالتك. بس في حدود لازم يكون بينك وبينها حدود عشان هي كانت خطيبتك قبلي. وانت كنت بتحبها. فدلوقتي راعي شعوري بس مش اكتر، انا اللي طالباه منك تراعي شعوري مش اكتر. حاضر يا هدية. انا عارف من ساعة ما احنا اتجوزنا وانا ما قلتلكيش كلمة حلوة، بس وعد مني.
اتعودت يا عبدو. لا خلاص. اتعودت على اهمالك، اتعودت على غيابك، اتعودت على قلة تقديرك ليا. بصي اتعودت. خلاص، وعد من دلوقتي حالا كل حاجة هتتغير، وارجع اهتم بيكي زي الاول، وانا ربنا. انا عارف ان انت شلتني كتير قوي يا هدير، وجيت عليكي كتير، بس والله العظيم وعد كل حاجة هتتغير. مش هيبقى في حاجة اسمها بنت خالتي تاني ولا الدنيا دي. ربنا يهديك يا عبدو، ويحفظك لابنك ولبيتك ولمراتك، ويرضى عنك. انا راضية عنك، انا مش زعلانة عشان انا شارياك كفاية وبحبك. ان انت راضي عني، دي عندي بالدنيا كلها. ووعد كل حاجة هتتغير. خلاص اطلع معلش يلا. بقى، حقك عليا. اطلع يلا عشان اجهز الغدا. طب مش محتاجة أي مساعدة؟ أقف معاك أساعدك؟ لا، ربنا يديك الصحة وطولة العمر. خلاص أنا هطلع جاهز أنا الصبح. ماشي يا حبيبي. ماشي حاجة.